بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. سنتكلم اليوم عن الشهرة، وماذا أفعل بالشهرة، كيف أنتبه، ورأيت مزيد من جديد. سوي جديد. طيب، النقطة الأولى، أولا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ثم أما بعد نبدأ ببداية خفيفة، ثم نبدأ. الإنسان هنا في مشي استمرار، يرتفع ثم يمشي ثم ينزل ثم يرتفع ثم ينزل، يرتفع ينزل ثبوت قليل ثم يرتفع. قاعد أتكلم عن الموضوع. واضح الصوت ولا واضح؟ أحسن واضح. النقطة المهمة هنا، أشوف النقطة هنا بدأ ينطلق ثم ارتفاع، نغير القلم. هنا ارتفاع، نزول، ارتفاع، هنا ارتفاع قوي، هنا نزول، هنا ارتفاعات، ارتفاعات، ثم النزول فجأة قد يكون. طيب، هنا بس توضيح فقط. شلون نحذفها كلها؟ شلون بعض الأحيان شوف مثلا هذه الأشياء مثلا عملتها، مثلا شوف شلون بجوزة تحذفها. العمل الجيد سبحان الله تحتاج إلى صعوبة إلى إزالته، مثل الكعبة. ما أحد ما يقدرون يتوبوا بالله، الله سبحان الله. إذا جاء أبرهة وجانا لا صدق يعني الكعبة سبحان الله، يعني مبنى عظيم بناه إبراهيم عليه السلام. كنا سنتكلم مرة أخرى، نرجع. شفت شلون حقتي راحت على طول، ما تسوى شيء لأنها خربيت. طيب، الشهرة حصل هذه الأيام في، كنا نصغر الخط عشان أتكلم معكم زين. هذه الأيام اشتهرت الناس، كثير الناس يتكلمون. خفف من نفسك شوي، خفف من نفسك ترتاح، خفف شوي، لا تكثر أشياء، خذ لك راحة، اقعد مع أهلك واجد، أهلك، أقاربك، عائلتك، نفسك، زوجك، كلها بحاجة إلى الانتباه. قبل كيف كنت؟ قبل كنت جميل كذا، ماشي على هدوء، ماشي على هدوء، تمشي جميلا. قد يكون بعضهم يمشي هكذا من قبل، في ما كان يمشي هذا قبل، يمكن لم يؤثر عليه. ينتبه من ناحية أن الشهرة سوف يقوم عليك، يسلم عليك الناس، وقد يكون هناك ضرب من الناس، يضربونك أو يجلدونك أو تسجن والعياذ بالله. خفف شوي على نفسك. لا تحتاج للشهرة، لا تحتاج. الشهرة شيء يعني ليست فائدة لها، ليست لها فائدة، يعني إلا أن تهمك الشهرة. ما يحتاج. همك تنشر شيء تفيد الناس، مثلا أفدت الناس، أنا أفدت الناس هنا أفدتهم، وأنت هنا، إذن خل توجيهك الناس. الرابط هنا الذي هنا وهنا، هنا ماذا؟ هنا الوسيط. يسلم عليك. تسلم يا ولد. بطل يا شيخ.
هنا الوسيط هو الجهاز الذي أو الشخص. أنت لا تدري، أنتشر بينك الناس، خلاص أنت خلاص. إذا نطور من هذا وقلل من هذا، وهنا لماذا انتبه. طيب والله حلو الصورة، تم ثبت القائد. يلا لعل هذا يكفينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.